السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله معانا عربية جيب جراند شيروكي 97. هركب فيها شاشة سيمفوني اهي بتعرض للمخادع. الشاشة الوحيدة اللي بتعرض للمخادع السيمفوني، وهي أسرع حاجة في السوق دلوقتي السيمفوني، لأنها كلها تاتش. طبعا هي أسرع شاشة في التاتش بتاعها. مع المخدعين اهو تمام. دول مخدعين صيني مش سيمفوني، في مخدع سيمفوني طبعا. ده الضمان بتاعها اهي. الشاشة دي سريعة، في شاشات تاني مراية تاتش بس مش زي السيمفوني. السيمفوني سريعة في شغلها وفيها ضمان، عشان كده هي أغلى شاشة مراية في السوق، لأنها بتعرض فيديو وبضمان، والشاشة كلها تاتش مش الجنب بس تاتش. دي الكاميرا اهي، وده مسجل فيديو أثناء السير اهو، مسجل كينود بتحط فيه كارت من الجنب. راكب في العربية اهو، ده بيسجل لا قدر الله لو في حوادث ولا حاجة، ده بيسجل فيديو اهو. دي الشاشة والكاميرا عليها اهي، كاميرا عادية مش اتش دي. هنركب الفلاشة في الشاشة عشان نعرض فيديو على المخادع. العربية دي كانت جاياني مفيش كاميرا ولا شاشة والمخادع مش شغالة، التلات حاجات مش شغالين. احنا غيرنا الشاشة وشغلنا المخدعين على الشاشة دي والكاميرا اهي كلها تاتش كده. هي بتعرض MP3. هندوس هنا على القايمة في الجنب اهي، هنجيب علامة الفيديو ندوس عليها ونشغل اي فيديو. كده الفيديو ظهر معانا اهو، زائد ان ممكن الصوت يطلع منها او يطلع الصوت من الكاسيت بتاع العربية. يعني هي فيها سماعات وممكن تشغل على كاسيت العربية وعلى الFM. وادي المخدعين اهو شغالين اهو تمام. مخدعين صيني بس مش وحشين، شغالين برضه يعني، بس السيمفوني اقوى في الريزولوشن بتاع الصورة. السيمفوني اقوى، زائد ان لها ضمان طبعا اهي. المخدعين شغالين تمام اهو مع الشاشة اللي قدام. طبعا احنا كده مشغلين فيلم كرتون عشان نجرب عليه، يبقى مسجل الفيديو اللي قدام دوت لوحده ملوش دعوة بأي حاجة. ده بيسجل الطريق وانت ماشي بس، عشان لا قدر الله في حوادث ولا حاجة يبقى مسجل الفيديو تمام. احنا كده هنشغل الميرور لينك بتاع الشاشة على الموبايل اهي، زي الكاستات الشاشة بالظبط اهو. خلي بالكم معايا كده، نحط الكابل في الموبايل اهو، هو من نفسه يروح مشغل لوحده الميرور لينك. لازم تكون حاطط على الموبايل البرنامج بتاع الاوتو لينك، قلت لكم عليه قبل كده، اوتو لينك اهو. ميرور لينك من الموبايل على الشاشة، كأنه شاشة كاسيت بالظبط، شاشة مراية. مش كل الشاشات اللي بتشغل ميرور لينك برضو، في بيشتغل ويروح قاطع اهو. شغال تمام والصورة ماشية مع الصورة بس عن طريق الكابل. الشاشة دي فيها بلوتوز، بتعرض مخادع، فيها ميرور لينك، بتقرا جميع الامتدادات. ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.